ايه. ها؟ يمكن اجى منا من الخارج، دق الباب، اجى مهيدي مهيدي. هلو بابا، هلو ماما. هلاو يما، ولك هاي ميلك هاي الحلوه. ولك هاي ميلك؟ يما هاي زوجتي، زوجتها بالخارج، اسمها فراوله. الله يفرول عظامك ان شاء الله. ولك بويا، شنو هاي جايب لي هاي؟ انت ما لابسه حجاب، مو عيب؟ شقل للناس؟ احنا اسلام. بويا ذولا ما يعرفون شنو الاسلام، ذولا كفار بويا، بس هسه من عيونه، هسه خليها تلبس حجاب تدلل. قالت يا ابويا من جيت من خارج ما تعرف تجيب لك واحدة لابوك، يقول هذا شبعان ضيم. بويا شو رايك نقول لامه ناخذ رايها؟ لا خوي. يما شجاها مرتك نايمة 12 الظهر، نريد نتريق، هاي بالخارج كلها هيجي. لا يما، هسه هي توقيتها 12، يما بالخارج مو مثلنا هنا، اذا نامت 12 تبتلع لعمرها، لا هناك على راحتها، هسه هذا توقيتها. هلو. واخيرا اجت العروس. هلو baby. هاي شنو هاي؟ ابوي اعذرني، ذولا كفار ما يعرفون عاداتنا وتقاليدنا. والله يا ابويا مو هم الكفار، امك.